السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بالمسرات أينما كنتم، وأهلا بكم إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامجكم مع الحدث الذي يأتي بالتزامن مع إقامة معرض التنافسية الدولي التاسع. ضيفي وضيفكم في هذا الجزء الأستاذ محمد بن عبدالرحمن العليق، وهو المدير التنفيذي لشركة ملتقى للاستثمار. بداية أستاذ محمد أهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا. بداية خلينا نتحدث بشكل عام عن المنتدى التنافسية، كيف شاهدت من الناحية التنظيمية وكذلك أيضا من ناحية يعني المردودات الإيجابية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحقيقة منتدى التنافسية الدولي هذه الدورة التاسعة، أنا أرى الحقيقة عام عن عام يزيد الإقبال على المنتدى بشكل كبير. أشوف المشاركين اللي يستقطبهم المنتدى من خارج المملكة صفوة المتحدثين ذو الخبرات الواسعة، كبير مدراء الشركات في العالم مثل بيبسي كولا، مثل جوجل، الشركات الناجحة في العالم مثلا هذه السنة. هذولي يحضرهم المنتدى الحقيقة، ومشاركتهم تعتبر بالنسبة إضافة كبيرة لرجال الأعمال لخبرتهم الواسعة. كذلك هو يعرفهم بالفرص الموجودة في المملكة اليوم، بالإضافة للمنتدى التنافسية وجلساته ومحاوره الثرية بالنقاشات الحقيقة. كذلك في المعرض المصاحب استثمر في السعودية هو فرصة كبيرة للي يجون المشاركين المتحدثين رجال الأعمال المستثمرين يشوفون الفرص اللي موجودة داخل المملكة. جهات كثيرة الحقيقة تشارك في المعرض مثل مدن، هيئة المدن الصناعية تعرفهم على المدن الموجودة في المملكة، كذلك الصندوق الصناعي، الجهات الأخرى، الغرف، ثابت، شركات الاتصالات، فكلها الحقيقة المنتدى أنا أرى من وجهة نظري أنه إضافة رائعة، ونتمنى استمراره، ونتمنى الحقيقة أن يكون لدينا منتديات بهالمستوى وهالقوة. كذلك مثلا منتدى الرياض الاقتصادي، منتدى جدة، كلها من المنتديات الرائعة الحقيقة. منتدى التنافسية أصبح اليوم حسب يعني ما احنا نزور مثلا بعض زياراتنا الخارجية خارج المملكة ونقابل رجال الأعمال في الخارج، أنهم دائما يسألون عن المنتدى. GCF أصبح علامة مهمة، ويسألون دائما متى يقام، كيف نسجل، كيف الدعوات. تعرف هو الميزة في المنتدى أنك تقدر تسجل أونلاين من أي مكان في العالم، فكثير من الحقيقة الناس اللي تجي يقولك احنا سجلنا أونلاين، جينا عشان نعرف عن المنتدى، جينا نشوف المنتدى. المنتدى أنا من وجهة نظري هو إضافة رائعة الحقيقة. التنظيم أكثر من رائع، مستوى التنظيم ممتاز. هكذا تكون المنتديات بتنظيمها، بمحاورها، بجلساتها، يعني شيء ممتاز. جميل. اليوم في المنتدى التنافسية وما سبق أيضا من المنتديات السابقة، من منتدى إلى آخر، ما يخرج من هذه المنتديات سواء من توصيات، من مقترحات، إلى أي مدى رأيت تطبيقها أيضا على أرض الواقع؟ الحقيقة في كثير من الأمور تم تطبيقها على المستوى، يعني على المستوى نقول المنظمات، الشركات، الجهات، كذلك على مستوى الأفراد. أنا سمعت قصة من إحدى رجال أعمال لم يصاحب المنتدى جلسات غداء، جلسات عشاء، نقاشات، محاور، رحلات لمعالم المملكة لأبرزها. سمعت قصة تمت قبل سنتين، وأكيد تمت زيها كثير. إحدى رجال أعمال السعوديين كان جالس جنبه في الرحلة مستثمر أجنبي، وجلسوا مع بعض وتعرفوا على وكان نقاشهم، وبفضل الله أنه تم بينهم نشاط تجاري، والرجل استثمر بالمملكة، المستثمر الخارجي، وهذه إحدى الأمثلة. هذا على مستوى رجال الأعمال والتعارف والنتوركينج أو العلاقات اللي تتم. على مستوى المنظمات والجهات أكيد أنها أرى أنها إضافة كبيرة للخبرات اللي تجي، مستوى المشاركين، مستوى الجهات حتى اللي تشارك في المملكة.
فأكيد أنها تضيف، أضافت في الأنظمة. اليوم لما نسمع المتحدثين وفي المحاور وفي النقاشات نسمع عن اللي يسموه أفضل ما وصل إليه العالم في التقنية، في التكنولوجيا، في الصناعة، في التطور، في الفضاء، في المحاور الحقيقة الراقية جدا المميزة. فإضافة جدا أنا أعتقد لكل على المستويات الشخصية لرجال أعمال اللي يجون من كل جهات المملكة. حسب علمي أنا أن الهوتيل مليان تماما بالمشاركين، حسب علمي الهوتيلات المصاحبة، الفنادق اللي حواليه كلها تقريبا أشوفهم يجون لحضور المنتدى. فهذه فرصة كبيرة الحقيقة. بالإضافة إلى ذلك هو ليس ساعات، هو 3 أيام، يومين تعتبر كاملة من الصباح إلى المساء، نقاشات، ورش عمل، محاور، كذلك النتورك اللي يتم خارج الجلسات بين رجال أعمال، تبادل التعارف اللي يتم. فهذه هي كلها إضافات تتم الحقيقة. جميل. اليوم ما نشهده من تطور تقني ويعني تطور التقنية بشكل عام، إلى أي مدى تجد هذا التسارع أيضا يتفق مع تسارع خطوات القطاع الحكومي تحديدا وأيضا القطاع الخاص؟ أرى أن في السنوات الأخيرة المنتدى تعرف مثلا له اليوم السنة التاسعة، أضاف إضافات كثيرة أكيد انعكست على كثير من الجهات الحكومية اللي تشارك. اليوم مثلا لما نسمع عن الخدمات الإلكترونية اللي تقدمها وزارة الداخلية، الخدمات الإلكترونية اليوم اللي تقدمها وزارة التجارة، الخدمات الإلكترونية اللي تقدمها الجهات الأخرى، كلها أونلاين. المنتدى نفسه التسجيل أونلاين من أي مكان بالعالم. كل هذه إضافة تمت بالتسارع اللي قاعد يصير في العالم انعكس علينا اليوم. أنا لا أعلم هي يعني المنتدى له فضل فيها أو لا، ولكن المنتدى يعطيك ما وصل إليه العالم، تسمع الخبرات، تتحدث عن ما وصل. فإحنا اليوم نتعرف. أنا أشوف المشاركين مثلا من داخل المملكة هم من كل فئات المجتمع الحقيقة، من الوزراء، من أصحاب السمو، من الوزراء، من الجهات الحكومية، كبار المسؤولين فيها، من القطاعات الشبه حكومية، من الهيئات، من الشركات التابعة للدولة، الشركات القطاع الخاص، المؤسسات المتوسطة الصغيرة. كل فئات المجتمع تجي تسمع، تتفرج، تتحدث مع آخر ما وصل إليه العالم. أكيد هذا ينعكس عليهم وعلى نشاطهم وعلى. جميل. أيضا أستاذ محمد، يعني عندما نتحدث عن التقنية لا نغفل دور الشباب. اليوم إلى أي مدى مهم تطوير الكادر البشري في أيضا يعني دعم التنافسية بشكل عام بأي شكل من الأشكال؟ احنا نشوف الحمد لله يعني في السنوات الأخيرة في توجه في كثير من يعني القطاعات الحكومية بأنه في الدماء الجديدة الشابة اللي تحدث تطور، وهذول اليوم أكيد أنهم إضافة كثيرة ليواكبوا العصر، ليواكبوا ما توصل إليه العصر، ليواكبوا التنافس في العالم. اليوم العالم كله قاعد يتغير بشكل سريع، بشكل متسارع جدا. اليوم كل هالتسارعات تؤثر، فاليوم كل هذه الانعكاسات تنعكس على واقعنا الحقيقة. فالدماء الجديدة الشابة اللي قاعد اليوم مثلا لو تشوف المشاركين الحضور، الفئة الأكبر هو من الشباب، يعني 90% يمكن من الحضور. أنا اليوم الثالث أحضر، تقريبا 90% كلهم في الشباب اللي تتراوح تقدر تقول من العشرينات للأربعينات. فهي جايين يبغوا يشوفوا، يستمعوا، يستفيدوا. هذا كله حينعكس على أدائهم، على مستوياتهم، على أدائهم العمل، على أدائهم المهني التعليمي. فهذا الفائدة، هذا اللي يسمونها الأدد فاليو، الإضافة، القيمة المضافة لهالمنتديات الحقيقة. جميل. اليوم أيضا كيف تسهم مثلا اندماج بعض الشركات وتوحيد مثلا الرؤية في دعم التنافسية بشكل عام؟
طبعا مثلا في امثله تحدث. مثلا امس كان في احدى المتحدثين كان هو من المملكه، وهو الحقيقه يمثل شركه عالميه مشهوره في مجال التقنيه اللي هي جوجل. هذا احدى الشباب البارزين السعوديين، وكان حتى السبيك حقه يتحدث ما وصلت اليه واللي قاعد نوصل اليه في هالمجال. فهذا مثال للاندماج اللي قاعد يصير بين العالم وبين الداخل عندنا في المملكه. كثير من الشركات العالميه اليوم اللي مشاركه لها تواجد في المملكه، سواء جوجل، هاواي، بيبسي كولا، كثير من الاسماء اليوم المشاركه، سي او اللي مشاركين فيها، الشيرمنز الكبار التنفيذيين فيها، لهم بيس في المملكه، لهم قاعده في المملكه. هذا يعني ان المملكه مكان خصب، مكان رائع لهالاندماجات، ومثال حي لانهم يريدوا المملكه، يريدوا الاستثمار في المملكه. المملكه فيها بنيه قويه كبيره. جميل. هذا ما كنت اود اسالك استاذ محمد. اليوم احنا نشهد بعض يعني الظروف الجيوسياسيه بشكل عام او الظروف الاقليميه. الى اي مدى ما زالت المملكه ايضا هي الوجهه او من ضمن افضل الوجهات للاستثمار؟ والله انا اشوف مثال المنتدى والحضور الكبير هذا يدلك انهم يعتقدوا ان المملكه بفضل الله بلد آمن، بلد مستقر، رغم اللي قاعد يصير حوالينا كله الحمد لله بلدنا بلد خير فيها أمان. وهذا أكبر دليل أنه الكبار التنفيذيين جايين، وكبار الشركات والمنظمات والجهات اللي في العالم جاية تبحث عن فرص استثمار في المملكة وتسأل وتستفسر. هذا أكبر دليل أن الحمد لله إحنا في استقرار وفي أمن وأمان، وما في لديهم رهبة أو خوف. رأس المال جبان، ودائما الاستقرار السياسي والاقتصادي هو اللي يخوف رأس المال من البحث عن فرص أخرى. اليوم العالم كله وليس المنطقة بالذات، العالم كله فيها ربكة اقتصادية. لو نشوف الأسواق العالمية كلها فيها هزات، فيها انخفاضات وارتفاعات، العملات، التغيرات في العالم كله. المملكة رغم الظروف المحايطة، رغم برضو انخفاض أسعار البترول، ما في تخوف منهم. عارفين المملكة مرت بأزمات أكبر من كذا في الثمانينات، في التسعينات، في السبعينات، والآن في 2000، وهذا شيء طبيعي. الاقتصاد يمر بنزول وارتفاع، المملكة الحمد لله مستقرة، ودائما الاستقرار يجذب الحقيقة المستثمرين من كل مكان يبحثوا عن الاستقرار، لأن رأس المال كما قلت جبان. جميل. اليوم بشكل عام سوق العمل أو السوق السعودي بشكل عام، تعتقد أنه يعني تشرب أو استوعب مثل هذه الظروف، سواء التذبذبات الحاصلة بأسعار النفط أو الأحداث الجيوسياسية وغيره، أصبح صلب في يعني مجابهة مثل هذه التحديات؟ الحمد لله. احنا يعني اعتقد من وجهة نظري الشخصية ان اليوم احنا يعني الحمد لله واقعنا صلب، اقتصادنا قوي، يمتص الحقيقة صدمات وامتص صدمات اكبر من كذا. انا اتذكر في التسعينات وصل سعر البترول اعتقد بحدود ال11 وال10 دولار، اعتقد كان بالضبط في 98 ما هي بعيدة عن الان. فأتذكر أنا كنت أيامها يعني في 97 أنا تخرجت ماجستير من الولايات المتحدة ورجعت المملكة، وكنت متخوف أني لا أجد فرصة عمل، كان سعر البترول متدني، كنت خايف يعني، حتى كنت متردد أني يعني أرجع ولا أكمل. فأخذت القرار وجيت، والحمد لله اشتغلنا، وجدنا فرص، وجدنا استقطاب، وجدنا جهات في القطاع الخاص كبيرة استقطبتنا. بدأنا حياتنا العملية، يعني لم أخذ وقت طويل في البحث عن عمل، مجرد أشهر بسيطة، وكنت يعني حتى يعني أختار بين العروض الموجودة، مع أني كنت يعني حديث التخرج أيامها الماجستير. فالحمد لله المملكة أنا أعتقد لا زال فيها فرص كبيرة، فيها استثمارات كبيرة، وأنا أعتقد
لا زال في فرصة في مجال مثلا عندنا إحدى المحاور أو إحدى الفرص لا زالت أنا من وجهة نظري غير مستغلة أو فيها ممكن استغلال اللي هي الصناعة للسياحة الدينية. بالضبط. هذه أنا من وجهة نظري أنه مثلا عدد المسلمين في العالم في حدود 2 مليار. اليوم عدد المسلمين لو جيت لأكثر من 60-70% منهم أمنيتهم يؤدي فريضة الحج، يؤدي فريضة العمرة، يجي يزور المشاعر المقدسة. اليوم لو ركزنا مثلا على صناعة السياحة الدينية في المشاعر المقدسة، أكبر مثال ما شاء الله مطار المدينة المنورة اللي افتتح العام الماضي، هذا مثال للخصخصة ولتطوير الخدمات. الآن حسب علمي أنه يستوعب 8 مليون في السنة، ستزيد طاقته الاستيعابية خلال الخمس سنوات القادمة إلى حدود أعتقد 16، وخلال 10 سنوات أو 15 سنة حتوصل 32 مليون. هذا مثال رائع للخصخصة والنمو في الخدمات وتطوير البنية التحتية، حتستوعب أكبر عدد ممكن من المسافرين، من المعتمرين، من الزوار المسجد النبوي. لو نفس الشيء إن شاء الله تم في مطار الملك عبد العزيز في جدة، نجي كمان مثال مثلا برج الساعة الموجود في مكة، كم نستوعب هذا من عدد المعتمرين حجاج بيت الله، وكم كذلك استوعب من فرص عمل راقية ممتازة في مجال الفندقة، الخدمات للشباب السعودي، للمواطنين، للمقيمين في المشاعر. أنا أعتقد أنه لو صار مثلا كمثال زي برج الساعة عشرات الأبراج في المشاعر المقدسة، في مثلا جبال حوالين منى، واستوعبت عدد أكبر وتم بالخدمات إلى المشاعر المقدسة، إلى عندنا معالم في مكة في المدينة زي جبل النور، غار حراء، لو طورت واستقطبت الزائرين للتعرف على تاريخ الإسلام، تاريخ المسلمين، الهجرة النبوية اللي صار، هذه أنا أعتقد ستستقطب، ولا في أحد يقدر ينافسنا في هالشيء. نحن نتميز بوجود هالأماكن لدينا. أنا أعتقد إلى الآن لم تستغل في فرص استغلال أكبر لها. التوسعة اللي تمت الأخيرة توسعة رائعة الحقيقة، يعني زادت الطاقة الاستيعابية للمسجد الحرام بنسبة كبيرة، فهذه بإذن الله لو زادت بعد الإمكانيات الأخرى كبنية تحتية ستزيد من استقطاب فرص العمل، ستزيد من المستثمرين وتدوير الاقتصاد. اليوم لو جاء اليوم حسب أتوقع يعني عدد المسلمين اللي يجون المشاعر المقدسة يعني في حدود ممكن من 5 إلى 6 مليون في السنة ما بين حاج ومعتمر. تخيل لو وصل عدد إلى 20 مليون إلى 50 مليون بعد مثلا 10 سنوات بزيادة البنية التحتية، الطاقة، كم ستوفر فرصة عمل، كم ستوفر تدوير الاقتصاد في المنطقة، كم سيستهلكون، فهذه كلها من الخدمات المميزة والخدمات اللي احنا نتميز بها كالمملكة. جميل. اليوم أنت تتحدث عن مجال السياحة الدينية، أيضا خلينا نتحدث عن التنوع. اليوم هل اتخذنا خطوات إيجابية نحو التنوع الاقتصادي بحيث أنه يقل أيضا الاعتماد على المصدر الوحيد وهو النفط؟ أنا أعتقد في توجه كبير الحقيقة من المجلس الاقتصادي اللي برئاسة ولي العهد وفي تصريحاتهم الأخيرة سمعنا أنهم سيزيد الاعتماد، ستزيد الخصخصة. سمعنا تصريحات كثيرة أنه ستزيد خصخصة مثلا جهات كثيرة زي الطيران المدني، زي بعض الجهات الخدمية، هذه كلها ستساعد في زيادة الدخل. كذلك الصناعة، السياحة الدينية اللي طرقنا لها، جميل. كل هذه ممكن تساعد وتقلل من الاعتماد على البترول، وكل هذه موارد جيدة الحقيقة، خدمية، صناعية، استثمارية، اعتماد على الداخل، زيادة فرص العمل، ستزيد الحقيقة تو ويز اللي هي دخل قومي للبلد، كذلك فرص عمل لعدد السكان اللي قاعد يزيد. اليوم سكان المملكة
يتوقع يعني متوقع أنه في حدود ال 26 27 28 مليون المواطنين منهم يشكلون مثلا 16 18. نتوقع بعد فترة شيء طبيعي أنه يزداد، هذول يحتاجون أكيد خدمات أكثر، فرص عمل أكثر، فكل هذه ستزداد بتطوير الخدمات، بتطوير الفرص الموجودة، كل هذه ستساعد استقطابهم بإذن الله. جميل. سوف يستمر الحديث ولكن نستأذنك في فاصل قصير ومن ثم نعاود. إذن مشاهدينا الكرام نذهب إلى هذا الفاصل القصير ومن ثم نعاود لنستكمل ما تبقى من هذه الحلقة. حياكم الله مشاهدينا الكرام، مستمرون معكم في هذا الجزء الثاني من برنامج مع الحدث، ومع في هذه الآونة ضيفي الأستاذ محمد العليق وهو المدير التنفيذي لشركة ملتقى للاستثمار. حياك الله مرة أخرى. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا بك. كنا نتحدث قبل قليل عن يعني استغلال السياحة أيضا الدينية في جوانب تنافسية جيدة. ماذا أيضا عن بقية الوجهات السياحية الأخرى؟ هل ترى أنها تم استغلالها بشكل الأمثل أو ما زال نحتاج في هذا الملف أكثر؟ الحقيقة موضوع السياحة أنا أعتقد أنه موضوع مهم جدا. عندنا أماكن كثيرة الحقيقة ممكن ومتميزين فيها الحقيقة، مثل متميزين في الجو، متميزين في التضاريس، متميزين في الموقع الجغرافي. أنا أعتقد السياحة مثلا في المنطقة الجنوبية والمنطقة الجنوبية الغربية والمنطقة الغربية فيها الحقيقة أماكن رائعة، الجو فيها ممتاز في الصيف، دافئ في الشتاء، معقول يعني، ولكن غير مستغل. مثلا لو أقيمت فيها منتجعات سياحية بخدمات ممتازة تكون تستغل وتستفاد في الخدمات السياحية والسياحية العلاجية أيضا، لأنها فيها جو رائع. أنا أعتقد حتكون فرصة ممتازة. يعني كثير من مثلا المستشفيات، كثير من الأماكن زي مستشفيات مثلا الأمل، لماذا تقام في المدن الكبيرة؟ لماذا لا تقام هناك؟ لا تحتاج أنها الحقيقة تقام في وسط المدينة. لو أقيمت هناك في مساحات كبيرة، هذه تسمى السياحة العلاجية. احنا لما تزور في كثير من الأماكن السياحية في الخارج، السياحة العلاجية تلقاها في أماكن بعيدة عن المدن، في منتجعات خارج المدن وخارج الصخب، وفي أماكن هادية تمتاز بجو نظيف، جو مقبول، ما يحتاج تكييف فهذه احنا موجودة في المملكة. منطقة أبها، عسير، الباحة، الطائف، كل هذه. كذلك السياحة الطبيعية، السياحة مثلا لو حسنت الخدمات فيها أكثر شوي، لو أعطي للقطاع الخاص كثير من الأمور للتشغيل الذاتي أو التشغيل، زي ما تم ضربنا أمثلة مثلا في مكة وفي المدينة، في مطار المدينة، مطار الأمير محمد بن عبد العزيز، وكذلك برج الساعة، وقف الملك عبد العزيز في مكة المكرمة.
اللي هو الاستثمار لفترة معينة 20-25 سنة. بعد كذا هذه لو تمت وأعطي ميزة هناك وتسهيلات أكثر أكيد ستنتعش المنطقة. لما تنتعش المنطقة أنت تتكلم عن فرص عمل جديدة لشباب المنطقة، زي ما خلقت التعليم العالي في المناطق نائية كانت، مثلا شقرة، المجمعة، الجامعات اللي قيمت فيها جامعة حدود الشمالية، أنعشت المنطقة، أنعشت السكن، أنعشت فرص عمل لشباب المنطقة، أنعشت العقار، أنعشت البنية التحتية، تحسنت الخدمات، كل هذه تساعد في التطوير. جميل. أستاذ محمد، تعتقد أن اليوم يعني لازلنا في حاجة أكثر للخصخصة أو مزيد من الخصخصة سواء في الجهات الخدمية وخلافه؟ أكيد. احنا الخصخصة محتاجين طبعا نخصخص كثير من الخدمات اللي لا زالت ليست مخصصة. أنا أعتقد مثال الاتصالات، لما نلاحظ الاتصالات قبل مثلا 20 سنة لما كانت جهة هي المشرعة وهي مقدمة الخدمة، لما خصصت وفصلت وأصبحت 3 جهات، جهة مقدمة الخدمة اللي هي شركة الاتصالات، الجهة التشريعية اللي هي هيئة الاتصالات، كذلك الجهة الحكومية اللي توضع الأنظمة اللي هي وزارة الاتصالات وهكذا. فأصبح انعكاسها أفضل، اقتصادي، دخل للدولة، في دعم الموارد، كذلك خدمات، تقديم خدمات أفضل. أنا أرى أنه لو خصصت الخدمات مثلا زي الصحة مثلا، وأصبحت الجهة المشرعة غير الجهات المقدمة للخدمة، وأصبحت خصخصة، مثلا الرياضة، الأندية الرياضية لو خصصت تكون موارد جيدة للداخل ستحسن من الخدمات كثيرا، ستجعل برضو هذه موارد موازية للدولة، تزيد من الدخل للدولة، تساعد الحقيقة، وكذلك تنعكس في الأخير على الخدمة ومستوى الخدمة. ستتحسن الرياضة بشكل كبير، ستتحسن الخدمات الصحية بشكل كبير، كذلك الطيران لو اليوم واحنا سمعنا انه حيخصص قريبا، هذا سينعكس على حركة النقل، سهولة أكثر، مرونة، زيادة عدد الرحلات، البعد عن القيود، البعد عن البيروقراطية مثل ما أصبح في الاتصالات اليوم. يعني أنا أتذكر من زمان عشان يجي لك خط تلفون كان بالحجز وتقعد فترة انتظار فترة طويلة، اليوم في ثواني تقدم على طول ينشبك لك. ليه؟ لأنه هذه من الخصخصة وفوائد الخصمة، إذا انعكست على المستفيد من الخدمة، انعكست كموارد أخرى من الخصخصة. جميل. اليوم باعتقادك ما زلنا بحاجة إلى استغلال أكثر للموارد الطبيعية الأخرى؟ تحدث عن بعض المعادن وخلافه. أكيد المملكة بفضل الله تنعم بموارد طبيعية كثيرة، وسمعنا عن مناجم الذهب، معادن أخرى زي الفوسفات، زي المعادن الطبيعية الأخرى اللي غير مستغلة إلى الآن ولم تستغل بشكل كبير. هذه اللي سمعنا الحقيقة اليوم في المنتدى أنه تحدثوا عن المملكة فيها خير كبير الحقيقة، وفيها موارد طبيعية كثيرة، وهذه بإذن الله ستجعل من الاقتصاد السعودي اقتصاد متين، اقتصاد الحقيقة قوي، لأنك عندك بدائل أخرى عن البترول إن شاء الله تستفيد منها، وستضع إن شاء الله موارد أخرى للمواطن، وهذه تجعل الثقة كبيرة بالناس، تثق في بلدهم، المواطن المقيم. ستجد برضو فرص استثمارية كبيرة للشركات اللي تجي تستثمر في استخراجها، في تطويرها، في التعدين فيها. فبإذن الله المملكة مليئة بكنوز الحقيقة من الموارد الطبيعية، وهذا الحمد لله فضل من الله أنه سيجعل هذا البلد بلد آمن ومستقر اقتصاديا بموارده وباللي موجود فيه من ثروات بإذن الله. جميل. توقيت إقامة مثل هذا المنتدى لا نغفل أيضا جانب برنامج التحول الوطني. إلى أي مدى هذا البرنامج والذي يهتم بتحسين الأداء الحكومي يسهم أيضا بشكل أو بآخر في زيادة التنافسية؟
أكيد اليوم في تحول للمكننة في القطاعات الحكومية والخاصة، التوجه للتطوير. آخر ما توصل له اليوم العالم الخارجي من تطور موجود اليوم يعرض هنا. هذه تستفيد منه الحضور، يستفيد منه زي ما قلنا اللي حاضرين من المسؤولين في القطاع الخاص والعام والقطاعات الشبه حكومية. كل هذه تزامن انعقاد المنتدى مع هذه الأمور اللي قاعدة تتغير، هذه كلها ستزيد وتضيف قيمة الحقيقة لجميع القطاعات اللي تحب تستفيد، تحب تتعلم من آخر ما توصل. اليوم اللي ينعرض في المنتدى هو the latest technology، يعني آخر ما توصل إليه العصر والدول والشركات والكيانات الكبيرة هي موجودة. المنتدى هي فرصة كبيرة جدا الحقيقة، ولذلك احنا نطالب باستمرار ونتمنى استمرار، ويكون أنا أعتقد يومين ليست كافية، يومين عمل. اليوم الأول كان يوم افتتاح فقط، اليومين اللي هي ورش وعمل وجلسات كان أمس واليوم، وكانت مضغوطة جدا من الصباح إلى المساء. أنا أتمنى لو يكون 3 أو 4 أيام، وأتمنى أن يكون كمان في ترتيب. يعني في احنا سمعنا انه في فعاليات اخرى تقام، وهذه يعني امس انا شفت اكثر من واحد ما قدروا يشاركوا اليوم، قالوا احنا رايحين في معارض اخرى بالجهات ثانيه منظمتها. فنتمنى التنسيق مستقبلا بين الجهات، انه ما يعني المناسبات والمنتديات ما تقام في وقت واحد، اوقات متباعده. هذه تخلق فرصه للحضور، للمشاركه، متسع من الناس للاستفادة من هذه الخبرات، من هذه الحقيقة المنتديات والمعارض. صناعة المعارض والمنتديات هي صناعة كبيرة في دول كثير الحقيقة ترتبها، وتجد طول السنة فيها معارض ومنتديات. ليش؟ لأنها هي إضافة للبلد، كذلك دخل للجهات المشاركة المستفيدة، للرعاة، لاستقطاب رعاة، واكتساب خبرات، تبادل خبرات. اليوم الحضور ليس للمشاهده بس، للاحتكاك، لاستفاده الخبرات. اليوم زي ما انت شايف ما شاء الله جوا المنتديات مليانه، جوا جلسه صاله المنتدى لو تروح الورش كلها فل بالحجز وتسجيل الاسامي. لما تجي هنا تشوف الجلسات والحوارات وتبادل الخبرات كل هذه اضافات. جميل. اليوم لما نتحدث عن القطاع الحكومي، إلى أي مدى أصبح ينظر بجدية أكثر للقطاع الخاص والاستفادة أيضا من الخبرات الموجودة؟ أيضا في الجانب الآخر كيف يسهم القطاع الحكومي من خلال يعني تذليل بعض العقوبات أو المعوقات التي تقف عائق أحيانا في طريق المستثمر القادم؟ الحمد لله احنا لاحظنا في الفترات الاخيره صار في استقطاب للكثير من الكوادر اللي كانت في القطاع الخاص وتوجهت للقطاع الحكومي. القطاع الحكومي والشبه الحكومي اصبح قطاع جاذب الحقيقه للكوادر بمميزاته، وكذلك بالجهات الحكوميه والشبه الحكوميه اصبحت راغبه في التطوير، اصبحت راغبه في تطوير انظمتها، بسرعه اجراءاتها، في التنافس فيها. اليوم حتى نسمع من الجهات الحكومية اليوم سمو ولي العهد في مجلس التنمية والاقتصاد نسمع أنه حيكون في نظام تقييم الموظفين في القطاع الحكومي، تحفيز الموظفين. هذه كلها موجودة في القطاع الخاص من فترة يعني طويلة. احنا اشتغلنا في القطاع الخاص في البنوك، هذا كانت موجوده، التقييم السنوي، الحوافز السنويه. هذه ستنعكس اليوم في القطاعات الحكوميه، هذه ستطور العمل الحكومي، ستطور كفاءه الموظفين، ستطور التنافس الشريف بينهم، ستطور الاداء، ستقضي على البيروقراطيه، ستقضي على الاجراءات الروتينيه. سيكون في مثلا تقييم ربع سنوي، نصف سنوي، سنوي. هذه الإدارة الحديثة، هذه الإدارة المتطورة. فاليوم بدأت تظهر في القطاعات الحكومية والشبه الحكومية، وإن شاء الله تستمر في القطاعات الأخرى. جميل. طيب أستاذ محمد، وصلنا لنهاية البرنامج، ما أدري هل من إضافة تحب تضيفها في الختام؟ أول شيء أشكركم للاستضافة، أشكر القناة الاقتصادية
والحقيقة نشكر القائمين على منتدى التنافسية الدولي اللي هي الهيئة العامة للاستثمار ساقية، نشكرهم على هالتنظيم الرائع. الشركات المنظمة كانت الحقيقة رائعة اللي قامت بالتنظيم. الحقيقة أنا سمعت أنها شركة وطنية ممتازة، بالإضافة إلى شركة دولية تولت الإخراج، وهذا الحقيقة نوع من الاندماج والتبادل الخبرات بين الداخل والخارج. نتمنى أن تستمر هذه المنتديات، تتطور المعارض، نتمنى أن نكون صناع للمنتديات والمعارض والمؤتمرات اللي فيها تبادل خبرات وفيها احتكاك بين الكفاءات وجيل الشباب، وينعكس إن شاء الله كله على المواطن وعلى هالبلد اللي الله إن شاء الله يديم عليه نعمة الأمن والأمان. وأشكركم جزيلا. وشكرا جزيلا لك أستاذ محمد بن عبدالرحمن العليق، وهو المدير التنفيذي لشركة ملتقى للاستثمار. شكرا جزيلا لك. شكرا لك. إذا مشاهدينا الكرام، وصلنا إلى ختام هذه الحلقة. كل المنى دائما بأن يبقى هذا الوطن شامخا ومستقرا وآمن. وصلنا إلى الختام. شكرا لكرم المتابعة. إلى اللقاء.